السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الأعزاء. أحيانا ممكن تتحط في موقف وتسأل نفسك هل ممكن أقسم حباية الدواء ولا لأ. يعني مثلا الدكتور يكون كاتب لك حباية تركيز 50 ملي وأنت نفس النوع عندك في البيت 100 ملي، فهل ممكن أخد الجرعة اللي الدكتور كاتبها بإني أقسم الحباية وبكده دي تكون ال50 ملي اللي الدكتور كاتبها لنا؟ أو أحيانا الحباية نفسها يكون حجمها كبير فأنت تقول هل ممكن أقسمها عشان أنا عندي صعوبة في البلع، لو هي كبيرة ممكن أنا أقسمها عشان يسهل البلع. الإجابة على السؤال ده زي ما موضح قدامكم في الحباية دي. الحباية بيكون فيها زي شرطة واحدة اسمها النصين اهو زي ما واضح، او احيانا بتكون 3/4. ده اللي بيوضح ان الحبوب دي قبل القسمة ولا لا. لو مش موجود الخط ده فما ينفعش تتقسم باي شكل من الاشكال، لان ده هيكون بيأثر بالسلب على اما مفعول الحباية مش هتبقى متساوية في التركيز وبالتالي تعمل لك مشاكل، لا اما النوع ده من الاقراص بتكون مغلفة بطبقة، الطبقة دي بتحميها انها من الذوبان في اي منطقة في الجسم، وبتخليها ما تدوبش غير في منطقة معينة من الجسم اللي تشتغل عليها. وان شاء الله يا رب اكون قدرت افيدكم، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان تستفادوا باكبر قدر من المعلومات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.